سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. جنات عدن يدخلونها جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. بما صبرتم، صبرتم على الأقدار المؤلمة، المصائب، فقدان الأحبة، الأمراض، الشدائد، الفقر، ظلم الأعداء. سلام عليكم بما صبرتم. سلام عليكم بما صبرتم. سلام عليكم بما صبرتم. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي. اللحظات الأولى في الجنة ستكون مبهرة جدا، عندما نرى الأنهار والقصور والثمار والخيام والذهب واللؤلؤ والحرير، عندما نلتقي بأحبة ماتوا منذ زمن وغابوا عن أعيننا. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. بما صبرتم، صبرتم على الأقدار المؤلمة، المصائب، فقدان الأحبة، الأمراض، الشدائد، الفقر، ظلم الأعداء. سلام عليكم بما صبرتم عن معصية الله فخالفتم أهواءكم، دفعتموها دفعا وأمسكتم أنفسكم عن أن تقتحم مجالات المعاصي والذنوب، صبرتم، حبستم أنفسكم عن الانفلات إلى دوائر الذنوب والمعاصي. سلام عليكم بما صبرتم على طاعة الله، بما صبرتم على قيام الليل وعلى صيام النهار، بما صبرتم على المواظبة على الذكر وعلى قراءة القرآن وعلى البذل في سبيل الله. سلام عليكم بما صبرت فنعم عقب الدار. إن كتبنا الله من أهل الجنة لنا فيها موعد منتظر. وإذا كنت تنتظر أي شيء جميل في حياتك الحاضرة أو في المستقبل، إذا كنت تنتظر تخرج، وظيفة، أموال معينة، زواج، أي شيء تنتظره من الأشياء المستقبلية في حياتك، فاعلم أن أي منتظر في هذه الحياة فهو أدنى بلا شك بمراحل، بل بما لا يقاس، أدنى من الوعد الأعظم والوعد الأكبر الذي ستلقى فيه الملائكة يوم الفزع الأكبر، حين تقول لك هذا يومكم الذي كنتم توعدون. فإذا آمنت بذلك جعلت ما تنتظره من الأمور المستقبلية الدنيوية في حجم صغير. فإن فاتت لا تشعر أنك خسرت كل شيء. تتألم؟ ممكن تتألم. تحزن؟ ممكن تحزن، لكن ما خسرت كل شيء، بل بقي المنتظر الأعظم والأكبر، وهو تبشير الملائكة بأن هذا يومكم الذي كنتم توعدون. فلا تكبر مساحة المنتظرات الدنيوية أكبر من حجمها. هناك اللقاء، هناك الوعد، هناك الانتظار. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر أعجبني ومشاركة الفيديو، ولكي يصلك كل جديد اشترك في قناة I love you Allah.